السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من البادية أخواتي، حتى أنا فرحانة بهاد الإنجاز اللي ينجزوه الأسود ما شاء الله، فرحانة واللسان يعزز عن التعبير ما شاء الله. حتى احنا فرحانين، حتى احنا في البلاد فرحانين ونشطانين. أنا ما بغيتش نشارككم الأخوات والبنات وكل شيء، كل شيء كيتفرج من ديور وكل شيء كيتفرج في المقاهي ديال البادية ما شاء الله ما شاء الله، والحمد لله والشكر لله. داوها الأسود، قادين عليها المغاربة، قادين عليها أسود الأطلس، المغاربة الأحرار. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، الله يقويهم إن شاء الله. من البادية أحدثكم وأشارككم معكم هذه الفرحة ما شاء الله يا ربي ما شاء الله. سمعوا الفرحة ديال الناس بالكلاكسون ديال الطوموبيلات من البادية ما شاء الله. من البادية أحدثكم، من البادية أحدثكم ما شاء الله. أنا ما عرفت كيفاش تنعبر بالفرحة ديالي ما شاء الله ما شاء الله. كتشوفوا البادية كلشي فرحان، كلشي فرحان، يعني في ديورهم، في المقاهي، في أي بلاصة، في أي بلاصة. الله الله أكبر الله أكبر. أسود المغرب يعني رفعوا لنا الراية المغربية والعالم ديالنا إن شاء الله في جميع في العالم كامل. عالم المغرب كله مرفوع، كله كي يشجعهم، كلهم متبعينهم من مواقع التواصل الاجتماعي، يعني جميع الدول متبعين المغاربة ما شاء الله. المهم بغيت نشارك معكم هاد الفرحة الكبيرة ما شاء الله ما شاء الله. راية البلاد، راية البلاد، راية البلاد ديالنا، الله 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 الله، فرحة كبيرة ما شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإن شاء الله لما لا الكأس، كأس العالم نجيبوه إن شاء الله، كأس العالم نجيبوه، والأسود قادين عليها، قادين عليها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فرحة كبيرة كبيرة بزاف.